نفسي اعرفه وافهمه. بتعملوا نيله وبتعملوا اطراف، بتصوروا ليه؟ طب يعني متجوزاه مش متجوزاه، مصاحباه ماشيه معاك، بتعملي اللي تعمليه، بتخليه يصورك ليه؟ ما هو انتوا بعد كده بترجعوا تعيطوا وتلطموا. يعني والله انتوا نازلين مفاضيح على السوشيال ميديا، واحنا لما بنيجي نعلق عليكم بيتقال علينا ان احنا بننشر، وبرضه عاملين عليكم بلور ومداريين عليكم عشان برضه المناظر اللي ما ينفعش تظهر دي. لكن احنا بنتكلم اللي هو بتتفضحوا، ملوش لازمه ملوش لازمه. كان زمان اللي بتعمل حاجه غلط بتعملها وهي يعني بتتدارى من الناس، يعني يعني هو ربنا شايف كل حاجه طبعا، بس كان في خشيه وكان في حياء. دلوقتي بتتصوروا وبتنشروا ولا هممكم اي حاجه، ما تبقى دي بجاحه ولا تناحه، ولا انتوا خدتوا على قله مش عارف.